كيفاش تجمع راسك هذا العام؟ اول حاجة اللي خاصك تبدا بها باش تبدل راسك في هذا العام هي خاصك توقف الكتوب على راسك. الى كل عام كنت كتكتب اهداف كبار وباغي تحققهم، ولكن كتستمر في الخدمة عليهم لمدة سيمانه ولا شهر، ومن بعد كتولي نفس العادات الخايبين اللي كنت عليهم شحال هادي، هنا غادي نعرفوا بان المشكل فيك نتايا ماشي في الطريق كيف ما كيسحاب ليك. وبزاف ديال الناس كيحطوا اهداف كبار بزاف، كل واحد والاهداف ديالو. كاين اللي كيقول لك باغي نزير راسي ننجح هاد العام، وكاين اللي كيقول لك خاصني نزير باش نقص الوزن، وكاين اللي كيقول لك عاود باغي نزيد الوزن باش تولي عندي شي فورمه زينة، وكاين اللي باغي يدير projet ديالو ويخدم عليه. وهنايا حاجة وحده اللي كتجمعنا كاملين هي الهضرة اللي عمرو غادي نزيدو بها لقدام كاع. علاش؟ حيت كل ما كنبغيو نوصلو لشي حلم اللي هو كبير بزاف كنبقاو نهضروا عليه بزاف حتى تمشي لنا ديك الطاقة غير في الهضرة. حيت الحلم بلا اهداف وبلا خطط صغار عمرو غادي نوصلو ليه وكيبقى غير حلم. ودابا غادي نحاول نقسم ما بين الحلم الكبير واهداف طويلة المدى واهداف قصيرة المدى وخطط طويلة المدى وخطط قصيرة المدى. نبداو بالحلم. الاحلام كل واحد والحلم ديالو، كل واحد فاش باغي يوصل. كاين اللي باغي يوصل شي مستوى كبير في الرياضة، وكاين اللي باغي يوصل شي مستوى كبير في قرايته ويكون في شي منصب اللي هو كبير بزاف. حلم كل واحد والاحلام ديالو، ولكن هادشي اللي غادي نعطي لك حاول تطبقه على الحلم ديالك كيف ما كان داير. واش هاد الحلم غادي يتحقق ولا لا، كلشي غادي نعرفوه في هاد الفيديو. الحاجة الثانية هي كاين الهدف طويل المدى. انا غادي نعطي لكم شي حاجة على sport وانتم طبقوها على حياتكم اليومية. مثلا انت باغي توصل ل 90 كيلو muscle، ولكن نتايا فيك 50 كيلو. 90 كيلو حلم و50 كيلو راه واقع، والطريق ما بين 90 كيلو و50 كيلو هي الاهداف والخطط اللي غادي نهضروا عليهم. باش نوصل ل 90 كيلو muscle خاصني 6 سنين ديال l'entraînement والماكله والنعاس. دابا غادي نبداو بالهدف الكبير اللي هي 6 سنين، وهاد 6 سنين غادي نحاولوا نقسموها على زوج، نديرو 3 سنين بوحدها و3 سنين بوحدها. الهدف الكبير هي ان هاد 3 سنين خاصني نوصل فيها ل 70 كيلو muscle في هاد 3 سنين الاولى، والهدف الصغير خاصني في عام ونص نوصل ل 65 كيلو. الخطة طويلة المدى خاصني في 6 شهور نكون قاري على ال domaine مزيان وفاهم ال domaine ديال ال sport، وكناكل الماكلة اللي تخليني نوصل ل 90 كيلو. ودابا غادي نجيو للخطه القصيرة المدى، وهنايا فين كيخسروا 99 ديال الناس كيوليو لل zéro ديما. علاش؟ حيت 90% ديال الناس كيسحاب ليهم بان البداية راها مجرد شهر ولا سيمانه. راه اسهل حاجة هي الحلم، واصعب حاجة هي خطه قصيرة المدى، حيت 90% ديال الناس كيفشلوا في هذه الخطة ديال قصيرة المدى. كيف ما قلت لك في بداية الفيديو، واش هذا الحلم غادي يتحقق ولا لا، خريطة راها في يدك نتايا. واش تقدر تغلب على هاد خطه قصيرة المدى وتمشي تحقق الحلم ديالك، او لا تبقى غير تما كدور. الا بغيتو نزيد نشرح لكم على هاد الخطط حاولوا تكتبوه ليا في الكومنتيرات وانا غادي نشرح لكم كل شيء. وما تنساش follow حيت رانا خوت في هاد القناة. ودابا ما عليا غير نقول لك stay hard.